من جديد برحب بكل المشاهدين وبرجع بذكركم فيكم تتواصلوا معنا من خلال مواقع التواصل الاجتماعي او تتصلوا فينا على الارقام اللي عم تظهر قدامكم باسفل الشاشه. انا بدي رحب باخصائيه التغذيه زينب شري. اهلا وسهلا فيك زينب، ورمضان كريم لك ولعائلتك وعلى الجميع يا رب. ينعاد علينا كلياتنا بالصحه والعافيه. قبل ما نبدا حديثنا رح نتوقف مع تقرير سالنا فيه الناس عن شرب الجلاب وشو بيفيد مع حساب المصري. خلينا نشوف سوا. ليه عادة الناس بيشربوا جلاب بهذا الشهر؟ لانه بس ما بعرف شو بدي اقول لك هيك ما بعرف بيروي او الكل. هاي عادي بشهر رمضان، انه ما ضروري، عادي هيك تعودوا بس مش اكثر من هيك. ما بعرفش ليه. ولا فينا نتوقع؟ ما بعرف، لا عادي مش اكثر يعني. من ايام جد جدي بسمع هالشيء انه كل شهر رمضان، حتى اولادي بكل شهر رمضان بيطلبوا جلاب وهيك. شيء ما بعرفه، هذا يمكن للعطش وللصحة، بس هو الصوم شيء محترم وشيء بفيد الصحة. في ليموناده وفي عصير باناناس، مش ضروري يعني انه جلاب بس. تشرب جلاب؟ اوكي ايه. ليه بتشرب جلاب؟ لانه مفيد كثير في رمضان. ليه الناس برمضان بيشربوا جلاب كثير؟ هذه الظاهر عادة قديمة عنا اياها نحن، بس ما عندي معلومات عن الموضوع كثير صراحة. بس بصير عليه إقبالية برمضان لأنه هيك مثل تقليدي أو شيء تقليدي صار بالنسبة بمجتمعنا يعني. ليه جلاب مش مي مثلا؟ لأنه الجلاب في نكهة طيبة، يشربوا جلاب لأنه طيب، في زبيب وفي صنوبر وفي غيره من هيك. دعايات، يمكن دعايات ربطت الجلاب برمضان. ورمضان كريم علينا وعليك يا رب. شكرا. شو رايك زينب بهالتقرير اللي شفناه؟ هو فعلا شيء مزبوط. ليه نحن بنتذكر انه نشرب جلاب برمضان بس بباقي الاشهر ما بيعني لنا؟ هو صار عادي اكثر برمضان انه نحن نشرب جلاب اول ما نفطر، بس فعليا اذا فكرنا منيح الجلاب مكوناته نصها منيحه ونصها مش منيحه، يعني في سكر كثير. في سكر كثير. هلا في اشياء منيحه بنحطها مع الجلاب اللي هي المكسرات النيه كثير بتفيدنا، بس الجلاب فيه كثير سكر، بدل ما يروينا هو رح يعطشنا اكثر، فهو من الافضل انه نحن ما كثير نكثر منه. زينب حكينا كثير عن اهميه السحور، قد ايه برايك انت السحور مهم؟ السحور كثير كثير مهم. نحن هلا حاليا بالبلاد العربيه عم نصوم تقريبا ما بين 14 و 16 ساعه و 16 ساعه ونص، فمشان هيك بخلال هيدي الفترة الميتابوليزم تبع جسمنا عم يبطأ، جسمنا عم يتعرض لتغيرات بمستوى الهرمونات، الضغط، السكر والحرارة عم ينخفضوا، فمشان هيك لنقدر نحارب هيدي الاشياء لازم ناخذ وجبة السحور. عادة الانسان بالعادة بالايام العادية بحتاج وحدات حرارية بين 1500 ل 2000 وحدة حرارية. نحن برمضان وجبتنا يعني عدد وجبات عم بيقلوا، فمشان هيك لازم ناخذ السحور لحتى نقدر نعوض وناخذ هاي الوحدات الحراريه ونأمن حاجات جسمنا من الغذاء والفيتامينات والمعادن. طب في ناس بيفيقوا بس لحتى يشربوا مي، هل هذا الشيء كافي؟ هلا المي هي عنصر كثير مهم لازم ناخده بالسحور لانه تعتبر من السوائل اللي جسمنا بحاجه لها، بس هي لحالها منا كافيه على السحور لانه ما بتحارب التغيرات اللي انا حكيت عنها من شوي. وهون بدي اضيف نقطه واقول انه في اشخاص مثل ما قلت بتفيق بتشرب مثلا كوب او كوبين مي وبعدين بترجع بتنام. بدي انبههم واقول لهم انه هن بس يشربوا هيدي الكميه بسرعه وبهذا الوقت القليل جسمهم ما عم يستفيد منها، بالفعل هن بيكونوا عم يخسروها بالبول ورح يرجعوا يحسوا بالعطش بسرعه بس يفيقوا. فمشان هيك لازم نشرب المي على فترات او السوائل على فترات خلال مش دفعه واحده يعني. مش دفعه واحده. طب شو دور السحور بالمحافظه على نشاط وحيويه الصائم؟
السحور هو بيحافظ على طاقتنا خلال النهار وقت نحن نكون صايمين. يعني وجبة السحور تعتبر مثل المقوي اللي حتخلينا نحافظ على طاقتنا لنقدر نقوم بالعادات والنشاطات اللي نحن معودين نقوم عليها. إذا قفيناها رح نشعر بالتعب أسرع، وبالتالي هذا الشيء حيأثر سلبا على فعاليتنا خلال النهار. طيب زينب، الشاي والقهوة هل فعلا بيقولوا إذا تاخذوا على السحور بيعطشوا؟ اوكي، بدي اقول عن الشاي والقهوه انه هن اول شيء، اذا في ناس بتفكر انه هن بيفيدوا، هن ما بيفيدوا وبضروا. ما بيفيدوا ليه؟ الناس بتفكر اذا اخذت شاي وقهوه يعني رح يقدروا بعدين يضلوا فايقين وناشطين بس يفيقوا، بس فعليا بقلب الشاي والقهوه في الكافيين. والكافيين مده فعاليته بتتراوح ما بين 4 و6 ساعات، فاذا اخذوه على الساعه مثلا 3 او 3 ونص بس يفيقوا 8 او 9 خلص مفعوله حيكون راح. مش هيك ما حيستفيدوا منه. وثاني شغله رح تضرهم، ليه؟ لانه ماده الكافيين مضره للبول، فنحن بنكون عم نخسر ساعتها السوائل المفيده بجسمنا، وحنصير نشعر بالعطش اكثر. وهذا الشيء كمان بالنسبه للمشروبات الغازيه والمأكولات اللي بقلبها كافيين مثل الشوكولا. نعم. طب التدخين على السحور بالنسبه للي بدهم يدخنوا قد ايه بتكون سيئاته كبيره، وخاصه انه المعده بتكون فاضيه؟ انا بنصح المدخنين برمضان انه يستغلوا رمضان لحتى يوقفوا تدخين. نحن رمضان هو الشهر بالسنه اللي فرصه لنا لحتى نغير عاداتنا، نكتسب عادات جديده منيحه ونتخلى عن عاداتنا السيئه. اذا الشخص دخن على معده فاضيه عم بضر نفسه بطريقتين. اول طريقه انه النيكوتين بيؤدي لافراز اسيد بالمعده، فهذا الشيء حيخليه يحس بالحرقه. وثاني شغله انه النيكوتين بيسد النفس، فهو بالتالي حياكل اقل وما ما حياخذ احتياجاته من الطاقه للنهار. خلينا نشوف بعض الصور للاشياء المسموحه والاشياء اللي ممنوعه، بدنا نعلق عليها كمان زينب. هون السحور. اي بالنسبه للسحور والقصص المسموحه. اي اول شيء اهم شيء يعني قلنا كنا عم اذا سالتيني عنه هو السوائل. ايه، فالسوائل فينا نغطيها من المي وفينا نغطيها كمان من مصادر ثانيه. بالسحور من المحبذ انه ناخذ 500 ملليلتر اللي عباره يعني ما يعادل كوبين. ففينا نشرب كبايتين مي او نشرب كبايه مي وكبايه عصير برتقان او مي جوز الهند. وهول المشروبين كثير مفيدين لنا لانه بقلبهم معادن فبيساعدونا انه نعطش اقل. وفينا كمان يا نشرب حليب يا مثلا كاسه شوربه. ثاني شغله مهم انه نحن ننتبه لها بالسحور انه ناخذ اكل بقلبه الكربوهيدرات المركبه. لانه هيدي الكربوهيدرات بتكون الجسم بياخذ وقت لحتى يهضمها وبتعطينا طاقه ببطء، فساعتها بنضل شبعانين لمده اكثر وعندنا طاقه كمان لمده اكثر. والاحسن من هيك انه ناخذها الكربوهيدرات المركبه اللي بقلبها الياف، يعني مثل الخبز اللي معمول من قمحه كامله، خبز الشوفان، الحبوب، الفواكه والخضره. لحتى تكون وجبتنا كثير كامله لازم نزود مصدر من البروتين، هيك ساعتها ناخذ كل احتياجاتنا وبنشبع اكثر. طيب زينب، خلينا شوي نحكي عن القصص الموجوده معنا اليوم لانه الوقت عم بداهمنا. وشو فوائدهم؟ أنا كنت حطيت هون سامبل يعني عينة إنه إذا حدا مثلا بده يتسحر، وهذا أصلا سحورنا نحن المعتاد إنه لبنة وجبنة. بس نستعيد عن الخبز الأبيض بخبز شوفان أو خبز معمول من الحبوب الكاملة. أوكي. وبالنسبة للتمر هو يعتبر إذا نحن مثلا ما لحقنا وجبنا فواكه بهيدا النهار فينا ناخذ 3 حبات تمر. كثير حيفيدونا خلال النهار، ولحتى كمان نشبع كثير منيح فينا ناخذ كمشة مكسرات. أنا جمعتهم هول كلياتهم حاجاتنا من البروتين والكربوهيدرات والمكسرات بهيدا الطبق اللي هو عبارة عن شوفان بحليب. فهي تعتبر وجبة متكاملة وكثير مهمة لأنه فيها حليب نحن عادة بننساه برمضان. فإذا عملنا هيك مثل المهلبية والشوفان بحليب وهول القصص ساعتها بناخذ احتياجاتنا من الكالسيوم وبنحافظ على عظامنا برمضان. طيب في واحد الأفضل يتناول الفواكه الطازة أو الفواكه المجففة على السحور بحال كي بدنا ناخذ وجبة خفيفة؟ هلا الفواكه المجففة والفواكه الطازة كل وحدة منهم لها ميزاتها. الفواكه المجففة غنية بالألياف بتخلينا نشبع لفترة أطول، بس الفواكه الطازة اللي بتكون كمان بقشرتها غنية بالألياف وبنفس الوقت نسبة المي فيها عالية، فكمان بنكون ساعتها عم نأمن احتياجاتنا من السوائل. فأنا بفضل إنه الفواكه الطازة بقشرتها ناخذ منها أكثر على
كمان شفنا بالصور اللي قطعوا كمان انه الحليب كمان او اللبن كثير مهم انه ناخذه. ما هذا اللي كنت عم بحكيه انا، انه نحاول قد ما فينا نمرق حليب، يا اذا عملنا وجبه مثل هيدي اللي انا ذكرتها، او اذا شربنا حليب او كاسه لبن، لانه احنا بننساه برمضان وهو فعليا كثير مهم ونحن بحاجه للكالسيوم اللي فيه. وشو القصص الممنوعه؟ القصص الممنوعه منطقيا عم نشوفهم كمان على الشاشه. منطقيا ممنوع كل شيء بخلينا نشعر بالجوع اسرع او بالعطش اسرع. الملح؟ ايه، فاكثر شيء مثلا المأكولات اللي بتكون مقليه او كثير فيها زيت، يعني فيها دسم عالي، ممكن هيدي تسبب لنا بالحرقه التخمه وتخلينا نتعب ونرهق، وكمان نفس الوقت بتكون عاليه بالملح فبتخلينا نعطش اسرع. وكمان المأكولات والمشروبات العاليه بالسكر بتخلينا نجوع اسرع ونعطش اسرع، فمن الاحسن انه احنا نتجنبها، مثل الحلويات العربيه والمشروبات الغازيه. وبنفس الوقت كمان هاي المشروبات الغازيه بقلبها كافيين، المفروض نتجنبها ونتجنب كل شيء فيه كافيين لحتى ما نخسر السوائل اللي بجسمنا. اكيد. وبنفس الوقت غير المأكولات لازم نتجنب انه ناكل كثير كميه كثير كبيره او انه ناكل بسرعه، وكمان من المستحسن انه ما ننام دغري بعد السحور حتى ما يصير في اضطرابات بمعدتنا. زينب، شو نصيحتك الاخيره لكل اللي بده يصوموا؟ نصيحتي لهم انه نعطي جسمنا الشيء اللي هو بحاجه له، ومش الشيء اللي عقلنا بيفكر فيه او عيوننا بتشتهيه. شكرا لك زينب. شكرا لك كمان على المعلومات اللي قدمتي لنا اياها. مشاهدينا لهون بتكون انتهت حلقتنا، بشوفكم بكره بحلقه جديده من خلالها رح نستقبل ضيوف جداد لنتابع معكم كل التفاصيل اللي بتتعلق بها شهر الفضيل. باي.